يا صباح الخير. بدأ النهاردة يومنا بدري، كانت الساعة 7 الصبح وكنت رايحة تمرين السباحة. وهنا وصلنا كانت 8 إلا 8 بالظبط الرينج ده. بعد التمرين طبعا بنبقى جعانين جدا، فكنت عايزة أفطر قوي. فاخترت حاجة هادية برضو، ما جبتش حاجات فرايد، جبت فول. وكنت جعانة جدا لأن بجد في التمرين احنا بنعمل مجهود. بعد كده روحنا بقى البيت. وصلنا على 9:30 بالكتير او 10. وبعد كده هنا كنت جايبه حاجات من السوبر ماركت، انا عملت لها انبوكسنج معاكم. كنت جايبه هنا ده كاكاو خام علشان نعمل بقى هوت شوكليت والحاجات كده كده، ده موسم الهوت شوكليت يعني. ودي بينا باتر، هي 330 جرام، وهي هيلسي من بعوف. وهنا كنت بوريكم الانجريدينت بتاعتها. وبلس هي ب92 جنيه، فمناسبة لسعرها. وده عيش بلدي البني، هاي فايبرز، يعني بيشبع لفترة طويلة، فتعتمد عليه في حلو يعني. بعد كده بقى كنت جوعت ففطرت. عملت فطار، بيضتين والعيش والفول، طبعا مية سلطة علشان انا بحب الحاجات السبايسي لحد ما. وهنا كنت بسمع بودكاست كده، البنت دي بحبها قوي اسمها نور. كانت بتتكلم على كتاب ليدزم، وهو بجد تحفة وهايلي ريكومندد. بعد كده كنت جايبة كتاب جديد ده بقرأ فيه، ولما خلصه بجد لازم اقولكوا على التبس اللي فيه لان هو خطير يا جماعة، وبيحول 180 درجة. بعد كده كنت شفت كيس عن الهايبوغلايسيميا، اللي هو انخفاض سكر الدم، وقلت بالمرة اديكوا فكرة عن الاعراض اللي بتظهر على الشخص اللي عنده انخفاض سكر الدم. بيبقى عنده دوخة وزغللة في العين، عصبية ورعشة ورفرفة وزيادة ضربات القلب وعرق شديد واحساس بالجوع. طيب، الكيس دي نعمل فيها ايه؟ بص، هو في الغالب لو قسنا عينة السكر العشوائي هيبقى اقل من 50 في الشخص العادي، ولو شخص اصلا دايبتك يعني اوريدي عنده السكر هيبقى اقل من 70. وفي الحالة دي بندي الشخص حاجة مسكرة ترفع له سكر الدم، يا اما لو ما جابش نتيجة بنعلق له محلول جلوكوز 10% 50 ملي لمدة يعني ماكسيمم ان هو يبقى 5 مرات، يعني ماكسيمم ان انا اديله 250 ملي. لو كمان فضل السكر قليل لحد ما خد كل المحايد دي، فكده في الحالة دي لازم نشوف دكتور مختص. هنا كنت بوريكم اوردر مج جالي، وهنا عمو براي كان بيسلم عليكم. وهنا بقى كنت بجفف الورد بتاع التخرج علشان انا مش عايزاهم يبوظوا، فقلت اطلعهم في الهوا كده في البلكونه يتجففوا، علشان انا بحطهم بعد كده في برواز بدل ما يبوظوا ويترموا. وده بقى كتاب رسائل من القرآن، بجد يا جماعة تحفة تحفة تحفة. وكل صفحة فيها آية وتفسير ليها او موقف حصل للآية دي. فلو انتوا عايزين اكتبولي اي رقم في الكومنتس وانا هصور لكم الصورة اللي اخترتوها. هنا كنت عملت تو ليست، فكان لازم اخلصها قبل ما انام. وهنا كنت حضرت الهدوم علشان التمرين، تاني يوم تمرين السباحة. وهنا اتفرجت على حاجة كده لذيذة قبل ما انام. بس ده كان يومي النهاردة، متنسوش تعملوا لايك وكومنت وسبسكرايب.